أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتبعدني من الخير وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه آمين ثم آمين یا اللہ تو رحیم کریم رحم فرما کرم فرما یا پروردگار عالم تو بخشنہار عالم تیری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہم لوگ گنہگار ہیں یا اللہ تو معاف فرما ہمیں صراط مستقیم پہ چلا
یا اللہ ہمارے حق میں جو دعا بہتر ہے وہ قبول فرما. یا اللہ حضور پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. یا اللہ ہمارے والدین کی بخشش فرما. باقی تمام مسلمانوں کے والدین عزیز و قریب کے بخشش فرما. جب دنیا فانی سے رخصت ہو ہماری زبان پہ ہو بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آمین ثم آمین.